الإسلام، الإيمان، الإحسان، وكذلك أشراط الساعة تعتبر ركن من أركانها. والأوضاع التي تعيشها الأمة في أيامنا هذه حقيقة تستدعي للتأمل والدراسة والتمعن فيها وإنزال الأحاديث النبوية على ما يقع حتى نخرج بما هو حاصل اليوم، لأننا سنواجه في الأيام الأخيرة للزمن بعض الشخصيات التي يتعلق بها أمور خير وشخصيات يتعلق بها أمور شر، ولها صفات، وهذه الشخصيات إما أن تقودنا إلى خير عظيم وإما أن تقودنا إلى شر مستطير. فمن الشخصيات التي تقودنا إلى خير عظيم المهدي عليه السلام الذي ذكر في أحاديث آخر الزمان، فإن هذا الرجل رجل عظيم بكل ما تعنيه الكلمة، وذلك أنه أولا من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، البيت الذي أمر الله عز وجل أن نحبهم ونقدرهم ونحترمهم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وكذلك يأتي على وقت تكثر فيه الدماء والهرج. قيل يا رسول الله ما الهرج؟ قال القتل. يأتي على زمن الأمة تسفك فيها الدماء وتختلف خلاف شديد فيما بينها وتصل إلى حد من الضعف، فيجمع هذه الأمة ويوحدها ويوحد صفها، ثم يقودهم إلى أعلى الانتصارات على كل الأمم، ويملك مشارق الأرض ومغاربها. وقد ذكر في الحديث على أنه ملك الأرض 4 سيملكها 5، قال مسلمين وكافرين، فأما المسلمين فهما سليمان وذو قرنين، وأما الكافرين فبخت نصر ونمرود. وقال وسيملكها 5 من أمتي وهو المهدي عليه السلام، سيملكها 5 من أمتي وهو المهدي عليه السلام. ومن كرامة الله عز وجل لهذا الرجل هو ومن معه، فإنه يأتيه جيش من قبل الشام وهم في مكة، فيخسف الله عز وجل بهذا الجيش، وأن السماء لا تدع قطرة إلا أنزلتها، والأرض حبة إلا أنبتتها، ويحثي المال حثيا ولا يعده عدا، يكثر المال في زمانه. ويأتي على زمن البترول، أشارت الأحاديث أنه يأتي على زمن البترول فيوزعه بين الناس بالسوية. المهم المقصود من وراء هذه شخصية خير يجب أن نعرفها من خلال تتبع الصفات الزمنية والصفات المكانية والصفات الشخصية، يعني ندرس صفات الزمن، ما هي الصفات هذه التي إذا وقعت هذه الأحداث دل على أنه قد أظلنا زمان خروج المهدي، وما هي صفات الأماكن التي يخرج فيها، يعني ما أسماء المناطق، ثم ما هي صفات الشخص، يعني كيف شكله، ما هي أخلاقه. تمام؟ طيب، وهناك أيضا شخصيات شر، ومن شخصيات الشر الدجال عليه لعائن الله، الذي ما من نبي منذ آدم عليه السلام إلى أن خرج رسولنا صلى الله عليه وسلم إلا وهو ينذر أمته الدجال، قال وإني منذركموه وإنه خارج فيكم إنه أعور وإن ربكم ليس بأعور. فهذا شر غائب، يقول صلى الله عليه وسلم شر غائب ينتظر يكفر أعظم الناس، يدخلهم معهم إلى الجحيم، أعوذ بالله، أعاذنا الله وإياكم من شره. ويدعي بأنه أولا خليفة للمسلمين، ثم يدعي بأنه نبي، ثم يدعي بأنه الرب، فهذا شره مستطير. ويؤتيه الله عز وجل أشياء يفتح له في خوارق العادات، وهذا الفتح ما هو إلا للفتنة، فمعه قبائل من الجن يتمثلون له في صورة الأموات، فيأتي إليه الرجل فيقول إن كنت ربي فحي لي أباي الذي قد مات أو أمي التي قد ماتت، قال فيأتيه كمثل أبيه وكمثل أمه، تمثل له الشياطين كمثل أبيه وكمثل أمه. ويأتي إلى رجل أو شاب فيقتله ويشقه فلقتين، ثم يمشي بين الفلقتين ثم يقول له قم، قال فيستوي قائما يعني يحيي الموتى. فبلاؤه عظيم على الأمة، أعاذنا الله وإياكم منه، ونسأل الله أن ينجينا من فتنته. ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم أمر بالاستعاذة في آخر كل صلاة من 4 فتن، منها فتنة المسيح الدجال.